اروى بن اسماعيل، ليلة شك وغدوه عيد، نهار اثنين عيد ان شاء الله، واحنا في ليلة تاع شك. والله باش نشوفوا برشا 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 ضحك وبرشا جو مع الصحبي عمر، برشا لعب وبرشا دنيا. المسرحية روعه على الاخر. رجعش عليك، ما ماني نكمل الساعة ولا لي تخش معتمد ولا والي. اعطيهم المنح. مثلت بالقدا، كل الادوار خذيتهم convenablement. هو الارتجال معناها ما ينجمش يكون مكتوب، وليد اللحظة وقتها، لأنه ويختلف من عرض لعرض، خاطر الجمهور زاد اللي موجود يختلف، ما همش كيف كيف. البلاصة، الركح بيدو من بلاصة لبلاصة يعطيك énergie أخرى، هو اللي يخلي فما pièce d'impro معناها تخرج، تفاعل مع ال public، كل مرة حد معناها كيفاش يتدخل معاك في العرض، شنو انت تاثر فيه، تعليقه هو في بعض les scènes معناها شنو يكون. bien sûr باش يكون l'impro مختلف. أبدا بالحق، محلاهم محلاهم، من قلبي راه نقول به الكلام هذايا. فيه 50 نقولوا، علاش ليه؟ لانه هي بيدها هند راهي تمثل معناها واحدة من اللي موجودة عايشه معانا، معناها ما جبتش انا شخصية وهمية ولا ما جبتش حكايات ماناش عايشين فيهم، ما همش في بلادنا. اخترت حاجة موضوع اللي كنا نتشاركوا فيه، العرس والمصروف والمسؤولية والعائلة، معناها مش سهل كونه باش تبني عائلة، يعني أكيد خارج مني أنا. بابا قعد عامين ما يحكيش مع امي، معاقبها، قال مشكلتك خاطرك ما تركزيش. عرفت كيفاش تلعب مع احاسيسها، لعبت مع الجمهور، تتفاعل معاه، تفاعلت مع الجمهور بطريقة سلسه، تفاعلت مع النص بطريقة سلسه، يعني عملت برشا حاجات مزيانه. الحاجات المزيانه انها تعرف كيفاش تتاقلم على الوضعية اللي موجودة عندها sur scène، الوضعية تأقلم معها، هو ذكاء من المخرج. يموت ومازال قائم الذات، تفاصيله ممكن تتغير بالطبيعة معناتها حسب الوقت، حسب الزمن. معناتها اليوم إذا كان تناولناه، يمكن إذا كان تناولناه 20 سنة التالي ما كانش نجم يكون نفس الصياغة ونفس ال traitement. معناتها اليوم بالتأثرات اللي صايرة بالعالم الافتراضي اللي راهو فيه، معناتها وحكينا عليه برشا هذايا، معناتها اللي هو يأثر، وال tendance اللي نحكيو عليها اللي تخلي امرأة تقرر انها تبطل عرسها، معناتها لسبب هو في الحقيقة تافه ولكن كان يعني لها برشا، فمرتبط بالزمن ومرتبط بهالعالم الافتراضي اللي دخل في حياتنا واللي معناتها عطانا منحى اخر. فما غيبوبة شوية معناتها مع الفيسبوك والوسائل التواصل الاجتماعي هذايا، فهذاك عليه معناتها حطينا صباعنا normalement عداه في موضوع ما تحكاه هو قبل، ما هو جديد، اما طريقه التناول يظهر لي هي جديده، هي المواكبه العصر هاي. صحة، وفرحت برشا اللي ريتكم، ويرحم والديكم ومحلاكم، قداش عطيتوني énergie محلاها، وان شاء الله نلقى منكم في برشا بلايص نمشي نقعد فيها. انتوما برافو بالحق.